ها بلا شو راجع، مو تقول معزوم بعريس وبدليت. والله تكاونت ويا بنيه. ليش؟ جت السيارة مال العروسة، نزلت واحدة تحسها جون سينا، هطت العالم هطي. واقف اني جت ضربتني راشدي. زين سؤال، ليش اللي تروح ويا العروسة للصالون تجي نافخه نفسها وما تتحاكى؟ انا ايش خابصه نفسك؟ هو انت ماخذين تشيلين البدلة مال العروسة وما تدمر، يعني وظيفتك فراش. انا ايش خابصه نفسك وما تحاكين واللي يحكي وياك تضربينه؟ ادري انت من يا فالفيردي؟ البارحة مبابي مهدف هدفين واحتفل ويا جماعته، وانت خطيه حتى من عروس قتلتيها. رايحة ويا العروس للصالون وفجشتينا، اذا تتزوجين انت هجر. شنو هالعرس الخاوس؟ oh my God يا boys وخر عن العروسة.